طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود. منيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود، منيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود، وأرى باب السلام يا زاكي العهود، وأرى باب السلام يا زاكي الجدود. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود. يا سراج الكون إني عاشق مستهان، يا سراج الكون إني عاشق مستهان، مغرم والمدح فني يا بدر التمام، مغرم والمدح فني يا بدر التمام. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود. الله عليك يا ابني، والله بسم الله ما شاء الله عليك، بسم الله ما شاء الله عليك. وإن شاء الله الحلقة دي هتكون بداية قوية ليك إن شاء الله في عالم الإنشاد، وإحنا بنتمناك إن شاء الله، وفي مفاجآت كتيرة هنسمعها من محب القرآن الكريم ومن محب الإنشاد الأستاذ محمد عيسى، رئيس مجلس إدارة الشركة المصرية الألمانية. إذا كان معايا على الهاتف برحب بيك يا أستاذ محمد. اهلا بيك يا استاذ خليل، واهلا بكل النجوم اللي مع حضرتك، والكوكبه اللي اتمنى تكون كوكبه مضيئه كده في عالم الانشاد والقران. ويا باشا بالتوفيق للجميع ان شاء الله عز وجل. انا عارفك محب جدا للانشاد الديني، وعارفك ان انت محب للقران، حتى بنشوف مشاركاتك دايما على صفحتك على الفيسبوك، دايما بتشارك للقراء الكبار. انت النهارده لو شفت محمود النهارده واحنا نزلناه على صفحتنا على الفيسبوك، هتشارك الفيديو بتاع محمود ولا لا؟ وشريف طبعا. عز وجل، وربنا يبارك له وتكون بدايه قويه له، وبدايه تعرفه على محبينه من الجمهور واللي بيحبوا الانشاد الديني، وربنا يجعله في ميزان حسنات والديه، ويفتح عليه كده ويتجلى عليه من بركات الله عز وجل. واحنا كشركه مصريه المانيه يشرفنا ان احنا نكون بنتعاونوا مع حضرتك، اللي احنا عشان نكتشف الجواهر بتاعتنا. وبما اننا بنشتغل في الذهب، نقول على الناس دي هي دي الذهب والكنز بتاع التراث الشعبي الاصيل اللي فيه القيم والاخلاق الدينيه باذن الله عز وجل. وبالتوفيق يا باشا لكل ناسك. وانا من خلال الموضوع ده والمفاجاه دي يشرفني ان انا اكون راعي للبرنامج، وان شاء الله اللي هيكون في المسابقه الدينيه ان شاء الله في مهرجان تجمع الدهانات هيكون ليه رحله معانا، ويشرفنا بالوفد اللي هيكون طالع من خلال الشركه المصريه الالمانيه باذن الله عز وجل. استاذ محمد، انا بشكرك على رعايتك للبرنامج ورعايتك للفائز بجائزه القران الكريم. ان شاء الله يا جماعه احنا بننوه ان شاء الله هيبقى في مسابقات عديده للقران الكريم، للانشاد، للشعر، للاختراعات، لكل المجالات. وان شاء الله كل
مسابقه هيكون ليها فايز، وهنجيب لكم راعي زي الشركه المحترمه الشركه المصريه الالمانيه النهارده اللي اعلنت ان في رحله لشرم الشيخ للفائز في مسابقه القران الكريم. استاذ محمد عيسى رئيس مجلس اداره الشركه المصريه الالمانيه، بشكرك يا فندم على هذه المداخله، وبنشكرك تاني على رعايتك للبرنامج.